وليني في الاخر ها هي رطابت. ومن بعد غادي نديرها كويرات وعاد نطلقهم. بعض المرات الا درت كيلو ديال الطحين كندير فيها بيضة، بغيتي ديري بيضة ديريها، كتجي العجينة زوينة. ها هي انا غادي نوريكم دابا الطريقة ديال الكعبة وديال الكحك. الكعبة والكحك كي كنديروا العجينة ديالو ماشي المنقوشين، الكحكه بلديه. وها نتوما معايا ان شاء الله غادي نوريكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين؟ نهار صحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هاد نص كيلو ديال اللوز ديال الكحك والكعب بلديين ديال زمان، غادي نشاركهم معكم. المهم ها العقدة هي هادي درت فيها تقريبا انا نعطيكم المقادير، وانا عارفه كلشي كيعرف المقادير، المبتدئات واللي بغات اول مرة بغات تصاوب تجرب. عندي نص كيلو ديال اللوز سلقته ونشفتو شوية، ونص كيلو ديال اللوز طحنته انا دابا غير في الدار حيت كمية صغيرة. نص كيلو درت فيها 4 ديال السكر ديال سنيده، وطحنت الاول الطحنه الاولى بلا سكر، والطحنه الثانية طحنت فيها السكر، طحنته مزيان. من بعد زدت عليه 50 غرام ديال الزبدة وشي 4 المعالق ديال الماء الزهر وانا كنجمع، والمسكه حره. هادو هما المقادير اللي درت فيها. وكنبدا ندلك، ها نتوما كنبقى ندلك في العقدة حتى تتولي مزيانه مطلوقه. وانتم عاوتاني على حسب اللوز، الا ما بغيتش تجمع لكم زيدوا شوية الماء الزهر، الزبدة والمسكه حره والماء الزهر. ها نتوما انا برعدتهم درت فيهم تقريبا شي 18 غرام. بغيتو ديروا كبر من هادو غادي ديروا 20. هانتوما هادو انا راه كنصاوبهم بالليل وكنخليهم وكنوض الصباح كنخدمهم. الا ما عندكش الوقت راه كتخليهم يرتاح شي شوية العجينة وعاد كد. درت فيهم 18، بعد المرات راه كندير غير 16. الا بغيتهم صغيورين كنبغي نستفهم في البلاطو كندير 16. كانوا غادي غير بوحديهم غيكونوا في الطبسيل الكبير نحطها بلديه، كندير اما 18 ولا 20 غرام فيهم، وكنبرعدهم كلهم وكنغطيهم وكنديرهم نغطيهم بكيس بلاستيكي ولا بدا كيتغطى. هاهم. اما العجين ها هي عجنتها، درت غادي حيت غادي نبغيها لحاجة اخرى، درت 500 غرام ديال الطحين و50 غرام ديال الزبدة وشي نص كاس ديال الماء الزهر، عجنتها غير بالماء الزهر وخليتها قاصحة، وواحد المعلقة ديال السكر glacé وجمعتها، ومعلقة ديال الزيت، وكتعجن قاصحة حيت ملي كترخف كتولي رطبه. ها انتم معايا انا راه عجنتها قاصحة، وليني في الاخر ها هي رطابت. ها انتم شوفوا الطريقة ديال هاد الوريقات ديال الكحك، كنقطعوهم وكنخليهم شوية ينشفوا عاد باش كنخدموا بهم. ها انتم انا غنوريكم الطريقة ديالها ديال هاد التقطاع. طلقوا العجينة، ها انتم راه انا طلقتها، عندي هاد الخشيبه كنخدم عليها، سمحوا لي على التصوير. كنجيو لهاد الجنب كنقطعوه. انا عندي هاد الخشيبه، ها انتم غتشوفوا كتبان لكم انا معلماها هنايا، تقريبا دايرة شي 11 سنتيم ولا 10 ولا 12، نتوما الحساب اللي بغيتو. كنقبط انا العجينة باش كتجيني قياس واحد. هانتوما حنا نديرو الخدمة ديال المعكازين، شفتوا؟ وكنقبط الجراره وكنقطع. انا كنوري المبتدئات، هما الصلان ديال المعلمات موجودين، يعني كنوريكم الطريقة ديالي. ها نتوما شتي، وكنقبط تقريبا 3 د لي صابع، غتكون شي 4 سنتيم هكذا، وكنقطع. وكنديرها في الطاوه كتنشف. هانتوما انا كنصور لكم غير بطيء. هانتوما كندير واحد 4 د لي صابع وكنقطع. هانتوما هذه هي العجينة. كتكون عندنا مقلة فين غادي نديرو الكحك والكعاب، كنخليوها تنشف واحد شوية باش كتجي قابطه الكحكه بلاصتها. هذه الكحكه البلدية، وعيتبعوني وغادي تشوفوا الطريقة. هادشي قليل اللي كيولاو كيديروه، وهانتوما معايا ان شاء الله. كنقبطوا الطرف الاخر هكذا. علاش كنخليو كنقول لكم العجين تيبس؟ باش هاد السنينات ديالها كيبقاو باينين. هادو كنبركو هكا شي شوية، كنديرو شوية ديال الطحين في يدينا، وكنقبطو هاد لي صابع هادو وكنقرصو، ها كنبركو، كتقرصي كل الجهد اللي عندك. هانتوما شتي هذيك اللي كنقرصو هي اللي كتكون لداخل، وكنسدوها. هانتوما كنديرو، لا ما بغاش تلصق لكم قلت لك كنديرو شوية ديال ماء الزهر، كنلاقيو هذا مع هذا كنسدوه. وانتي كديري ال finition، كانت عندك شي حاجة محلولة كتسديها، كتقبطي يديك وكتبقاي تدوريها كتقديها. هانتوما فهمتوا؟ يلا ندوزو للكعبة حتى هي. غادي ندوزو للكعبة. ها العجينة ديالها طلقناها رقيقه، ها هي. هانتوما كلشي كيعرف. كنقبطوا العجينة كنطويوها عليها. دابا انا كندير الطحينه في يديا، كنقبط، تبعوني. هاد الصبع الكبير كندير له هكا، كنقبط من هنا من الجناب وانا غادي كنطلعها، كنقوص فيها، كنجي حتى للجنيبات هنايا وكنبرك. كنقطع بالقطاعه، كنخلي ديك التقطيعه كنقولوا لها حنا اللحية، قليل اللي كيقول ليها اللحية. ناس زمان انا كانت الله يرحمهم لوستي كانت مسكينه، هي اللي كانت علمتني الكحك والكعب. هانتوما ها هي. الكحكه والكعبة بلديه. نتمنى من الله تعجبكم. نكمل دار لي هاد المقادير. ها نتوما دابا راه ملي كينشف راه كيصغر عاوتاني. ها كاين اللي جات كبيرة على حسبها، هادو بلديين. هانتي الاخرين. نتمنى من الله يعجبكم. انا غادي نخليهم دابا ينشفوا وان شاء الله غادي نطيبهم، وهادو غادي يتقبوا. نقبطهم حتى منين ينشفوا غادي نتقبهم بالابره 3 تقيبات ولا 4، وغادي ندهنهم بشي شوية ديال البيض، بيضة مخلطه. ما كندهنهمش انا بلا زبدة ولا زيت ولا والو، كندير واحد البيضة وكناخذها عي شي شوية كندوز عليهم. ان شاء الله غادي نبغي نطيبهم، غادي نوريهم لكم. غير تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر الا بغيتو تعرفوا كي كطيب وكي كتخدم. صافي يلا نتلاقاو من بعد ان شاء الله. نخليهم دابا ينشفوا ونرجع لكم من بعد. هما الكحك ديالنا دابا صافي يبس، انا خليتهم باتو. هادو راه تقبتهم، كنقبطو في الليل او يبرا وكنعقموها وكنبداو نتقبو 3 تقيبات. هادو كلهم تقباهم، وانا اش كندير كنقبطهم وكنديرهم دابا في مقلة وحده، غادي ندخلهم للفران تيطيبوا مزيان. وهاد الكعاب انا كنقبط واحد شوية ديال البيض وكندهنهم بهم، ما كندهن لا زبدة لا زيت لا والو، ولكن الدهين راه ماشي كنعمرهم بزاف كما كنقولوا، غير كنشم ليهم ريحه البيض وصافي، ما كنبركش بزاف، ما كنديرش البيض بزاف. هانتوما هي كملتهم، درت هذا دهنته بشوية ديال البيض، وهذا بقى هكذا. هانتوما دابا غادي ندخلو للفران تيتحمر، ماشي يتحمر بزاف، يطيب لون ذهبي ونخرجوه ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. الكحك والكعب ديالنا ها هما وجدوا طابو. انا واخا هكاك راه حمرتهم شي شوية، معليش كيعجبونا هكا شي شوية محمرين. ها هما ما تفرقعوا ما والو، الكحيكات ها هما الكحكات. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تنساونيش باللايكات وال partage، واللي اول مرة كتشوف القناة ديالي مرحبا بها، تشارك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. هذا تقريبا راه نص كيلو ديال اللوز خرج لي هذه الكمية، تبارك الله الواحد راه نص كيلو فيه الخير والبركة. ما نطولش عليكم، ما تنساونيش باللايكات، الله يجازيكم بالخير فضلا وليس امرا، وشكرا لكم. مع فيديو جديد ان شاء الله. انا نقسم لكم واحد الطير وحيده كيجي القلب ديالها، تجي معلكه. نتمنى من الله يعجبكم، وشكرا لكم على المشاهدة، وما تنسونيش، ومع فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.